السلام عليكم البنات، فيديو جديد ووصفة جديدة. اليوم درت معكم الترند اللي داير ضجة في مواقع التواصل الاجتماعي، محشي البصل او الدولمة العراقية. هاد الوصفة هذه في الاصل ديالها عراقية. جربتها معكم صراحة جات زوينة، انا عجبتني، نتمنى حتى نتوما تعجبكم تجربوها لانها سهلة بزاف. التشكيل ديالها كيفاش كتجي، ندوز مباشرة للمقادير وطريقة ديال التحضير. كناخدو جوج بصلات تكون الحجم ديالهم كبير، كنقطعوا لهم هذا الراس الفوقاني وراس الحسن كنقطعوه هكا بواحد يكون مقاد. صافي كنحيدو هذيك القشره ديالها الفوقانيه. ضروري البصلات يكونوا كبار باش كيعطيونا داك سميتو ديك الدائره اللي كنعمرو كتستاهلنا تكون كبيره. صافي كنقسموها بحال هكا على النص وكنديروها تسلق واحد تقريبا 12 دقيقه ولا 10 ديال الدقائق. غنعاود معكم وحده اخرى لان هاد الطريقه ديال تقطيع البصله ضروريه باش كتجينا ديك الشريحه اللي غادي نعمرو كتجينا مقاده مزيان. كيف قلت لكم كنقطعوا لها الراس من الفوق ومن التحت بطريقه يكونوا مقادين. صافي كنقسموها هكا حتى النص، ضروري نقسموها حتى النص بحال الطريقه هذه. صافي كنديروهم يتسلقوا، كنديروا شويه ديال المليحه كنديروهم يتسلقوا تقريبا واحد 10 ولا 12 ديال الدقائق بحال هكذاك، المهم على حساب الجهد ديال البوطه. صافي ملي كنطلعوا عليهم ملي كتبان لنا بدات كتحل صافي كنعرفوها راه صافي طابت القياس اللي بغينا. صافي هنا كنخلينها تتبرد شويه. هنا كناخذوا واحد المهم على حساب القياس اللي بغيتي ديال الروز، كميه قليله ديال الروز كناخذوا كفته القياس اللي بغيتي على حساب. هنا كنديروا العطريه، كنديروا شويه ديال السكينجبير، شويه ديال الزعفران، شويه ديال القزبر المعدنوس، شويه ديال التحميره، شويه ديال الملحه. صافي كنخلطوهم مزيان. هنا خلطهم غير بيديا باش يتخلطوا ليا مزيان. انا هنا البنات نسيت سميتو الطماطم المركزه، كان عليا نديرها في الاول نسيتها تفكرتها، المهم تفكرتها قبل ما نعمر. صافي عاد حتى هي الاخر. صافي كنحركو مزيان. صافي الحشوه ديالنا هي واجده. صافي كندوزو البصله كتكون بردات شويه باش نقدروا نحلوها. صافي كنحلوها هي كتسحل معنا هكا بسهوله. الا كنتو بغيتوهم يجيوكم قادين كتاخذوا غير ديك الداك الفوقاني ديالها باش كيجيو مقادين. كنتو ماشي مشكل واخا يجيو صغار والكبار كتاخذوا حتى داك الدخلاني ديال البصله لان البرا كيكون كبير ودوك الداخل كيكونوا صغار. انا تقريبا خديت غير اللي على برا. صافي هنا كندوزو الطريقه باش كنعمرو. صافي كناخذوا قياس ديال هاد البصله اللي عندنا. صافي كندوروها بحال هكا هي كدور راسها كتجينا ساهله باش زعما تعمر وما كتحل ما والو. صافي قلت لكم هي كدور غير بوحديتها كتجي ساهله في الخدمه، ما كتعذبش لان البصله سميتو البصله صافي رطبه تقريبا طيبه نص طيبه. صافي كتجي بحال الكوكياجه كتجي على هذا الشكل هذا. صافي انا هنا درت دوك الكبار القياس واحد درتهم في الجنب ودوك اللي صغار شويه درتهم في الوسط.
كاين اللي كيديرها في الفران، كاين اللي كيديرها غير على البوطه. انا درتها غير على البوطه. مره اخرى عاد بغيت نجربها في الفران كيفاش كتجي. صراحه جات زوينه، انا عجبتني. صافي انا كملت الكميه اللي عندي. هنا داك الماء فاش سلقنا البصله كنحتفظوا به، ما كنخويوهش. كنديروا فيه معلقه كبيره ديال الطماطم وكازا. كنديروا نفس العطريه اللي درنا مع الكبسه كنعاودوا نديروها. انا هنا شعلت عليه عاوتاني البوطه باش تذوب ليا ديك سميتو تذوب ليا ديك الطماطم ديالنا مع ديك العطريه باش تعقد الخليط شويه. عاد نخويه فوق البصله. ضفنا القزبر المعدنوس حتى هو. ضفنا الزيت، بغيتي ديري زيت الروميه ولا البلديه على حساب اللي كان. نتمنى تجربوها البنات وتكتبوا لي في التعاليق كيفاش جاتكم. انا صراحه كنت ما غاديش ياكلوها ساعات كانت عجباتهم. صافي هنا كناخذ ديك المريقه ديالنا كنخويها فوق البصله باش تغطى لنا البصله كامله. صافي كنقصوا عليها وكنخليوها طيب حتى تشرب داك الماء كامل، لان الرز واخا راه داخل ديال البصله كيمص لنا داك المريقه. كيف قلت لكم صافي الماء كله تبخر، ما بقاش. بقات واحد المريقه خفيفه لتحت معقده هي اللي بقات. هذا هو الفيديو ديال اليوم وهذه هي الوصفه ديال اليوم. شكرا لكم على الدعم ديالكم، على التعاليق الزوينه ديالكم. باقي معايا حتى هنا كنقول لكم شكرا لكم، والى اللقاء فيديو اخر باذن الله.